مساء الخير الاخوات. اليوم راح ندير لكم روينه، كيفاش صناعة روينه. نبداو نديرو القمح لداخل، يبدا هكا نوصلو نحركوه هكا، شوفي، وبعد نخلطوه هكا حتى يطيب. وبعد ما طابت وحمارت، شوفي كيفاش يولي. نبداو دوكا نطحنو، شوفي نطحنو شوية شوية. يوليك شغل السميد. ومن بعد شوفي كيفاش رحيتو، كيفاش ولا. ودوكا نصيروه، انا فرغناها هكا ونصيروه باش نحو لها هذاك الخشين اللي من الفوق. هذا نحو هذا اللي راه فوق، هذا اللي يخرج، هذا اللي يخرج نعاودو نطحنوه. شوفي من بعد كي صيرناها نسخنو شوية ماء، نديرو هكا شوية ماء ونخلطو حتى تولي شغل ماشي طرية بزاف وماشي يابسة، parce que كي ترونيها تشرب الماء تعاود تولي يابسة. شوفي كيفاش ترونت. نزيدو لها الزبدة، هي اختيارية، تحبي ديري زيت الزيتون، تحبي ديري الزبدة تاع بقرة ولا منقارين ولا على حساب الوجود تاعك. وزيدي لها هكا السكر، الاذواق هكا، كاين اللي يدير لها عسل وكاين اللي يدير لها السكر، اختيارية. وهكا وشهيتكم في الجنة ان شاء الله، ومع السلامة.